السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة كارومات. الوغ هاد لا فيديو غادي تكونوا كتسناو هاد لا فيديو تحط. دونك لا فيديو غادي يكون فيها الكوريكسيون ديال الكونترول ديال لي دوزتو ديال ليزون شيميك. اوكي دونك بالنسبه لهذا نبداو بالكوريكسيون. غادي نحاول دابا في هاد لا فيديو يعني نعطي غير لي ريبونس، ما غاديش ندخل في لي ديتاي ديال هذا. دونك ما غاديش ندخل في لي ديتاي، لي ديتاي غادي ندخل فيهم في لي فيديو الاخرين. اوكي دونك تبعوا مع لا فيديو باش تفهموا مزيان. اوكي دونك لا بروميير كيستيون بطبيعه الحال انا هنايا غادي ندير الكوريكسيون ديال هذا الكونترول وغادي ناخذ بالضبط لا فاريونت نيميرو 1. اوكي دونك نبداو. الوغ هنايا كما كتشوفوا هذه هي لا بروميير كيستيون. دونك في لا بارتي 1 عندي هنايا عطاوني هاد لي دوني هادو. دونك لي دوني راكم كتشوفوهم. اوكي دونك لاتوم سنترال قال لك راه هي سوليني. دونك في لا كيستيون 1 قال لي دوني لا ستركتور دو لويس ديال اس سي ال 5. الوغ هنايا لا بون ريبونس غادي تكون هي اش؟ هي هادي دونك سي. دونك هذه هي لا بون ريبونس. بطبيعه الحال قلت لكم انه غادي نعطي يعني التفاصيل في لي فيديو اللي جايين. اوكي دونك سي هي لا بون ريبونس. فوالا دونك نشوفوا هنايا. دونك فوالا هو هذا. دونك كتشوفوا. اوكي الوغ مزيان عندنا هنايا. دونك هذه هي لا ستركتور. دونك لا ستركتور هي هذه ديال لا موليكول عاود تمثلتها. دونك الاقتراح الصحيح هو سي. اوكي دونك اللي دار سي غادي يكون عنده صحيح. اوكي دونك لا كيستيون ندوزو لا كيستيون نيميرو 2. دونك هي هذه اللي تيقول لك فيها دوني لا ستركتور. بطبيعه الحال هنايا بالنسبه للفاريونت او لا فاريونت 2 راه تيكون هير يعني تيقلبوا يعني تيتقلبوا لي كيستيون يعني ما تيعطيش لك يعني في نفس الرقم. اوكي دونك مثلا حنا غادي يكون عندنا مثلا في هاد لا فاريونت مثلا هذه هي لا كيستيون، هو مثلا في لا فاريونت 2 غادي تكون في واحد لا كيستيون تجي في شي كيستيون اخرى من غير الاولانيه. اوكي الوغ مزيان. دونك هنايا في لا كيستيون 2 اذا هي هذه. دونك قال لي دوني لا ستركتور دو لويس ديال بي سي ال 6 موان. دونك بي سي ال 6 موان لا بون ريبونس غادي تكون هي هذه. دونك هي بي. اوكي دونك ندوزو لا كيستيون 3 وبطبيعه الحال من بعد غادي نعطيكم تفاصيل ديال اي حاجه منين جات. الوغ دابا لا كيستيون 3. دونك هانتوما كتشوفوا هذه هي لا كيستيون 3. اوكي دونك هذه هي لا كيستيون 3. قال لي لي زيسبيس ان او 3 H2 NOH HS- H3S+. دونك قال لي هادو واش هنايا كما كتشوفوا لا كيستيون بوفتيل اكزيست. اوكي الوغ في هاد لو كا لا بون ريبونس هي هادي. دونك هي بي. اوكي دونك بي هو الجواب الصحيح بالنسبه لا كيستيون 3. دونك بالنسبه لا موليكول NO3 نون هادي نيكزيست با، وبالنسبه ل H2 NOH هادي اكزيست وهادي اكزيست وهادي اكزيست. اوكي غادي نشوفوا من بعد هاد ليكزيستونس ديالهم. اوكي دونك بالنسبه لا كيستيون 4 ندوزو لا كيستيون 4. قال لي بريسيزي لا جيومتري دو باز اي دو فورم ديال هاد لي كومبوزي اللي هما ICl3 NO2F اي ClF3O2. اوكي دونك لا بون ريبونس بالنسبه لا كيستيون 4 هي الاقتراح اللي هو او. دونك هانتوما هذا هو الجواب الصحيح او. اوكي دونك هادو هما الاقتراحات الصحيحه. اوكي دونك بالنسبه لا كيستيون 5 هي هذه. قال لي دوني ليتا ديبريداسيون دو لاتوم سنترال دي سيستيم ClF3 SCH2. بطبيعه الحال دائما لاتوم سنترال اي سولينيي هنايا. دونك PO2Cl اي NH4+. اوكي دونك بالنسبه لا كيستيون هنايا 5 لا بون ريبونس غادي تكون هي دي. دونك دي هي لا بون ريبونس بالنسبه لا كيستيون 5. هذه هي دي. اوكي دونك غادي نشوفوا من بعد ليتا ديبريداسيون. بطبيعه الحال ليتا ديبريداسيون راه تري فاسيل كيكون كافي انك دير لا ستركتور دو لويس. الوغ دابا وصلنا لا كيستيون 6 هي هذه. هانتوما كتشوفوا تبعوا معايا في الستيلو هنايا. دونك لا كيستيون 6 قال لي كومباري لي زونغل الفا اللي كتساوي اكس ا اكس افيك ا كتكون يا اما بي او لا ان. دونك اكس سي ال ولا بي ار دون لي موليكول كذا كذا. دونك عندكم بطبيعه الحال لا كيستيون. دونك الجواب الصحيح بالنسبه لا كيستيون 6 هو اش؟ هو لا ريبونس ا. دونك هذه هي لا بون ريبونس اللي فيها الفا ان بي ار 3 كبر من الفا بي بي ار 3 كبر من الفا بي سي ال 3. اوكي دونك ندوز دابا لا بارتي 2. لا بارتي 2 تيقول لي اللي بطبيعه الحال فيها لا كيستيون كتبدا بلا كيستيون 7. الوغ لا كيستيون كتقول لي دونك لي كومبوزي سي اس 2 بي او 2 اف اس سي سي ال 2 ASCL 3 باردون. دونك هنايا
Donc ASCl5 ماشي ASCl3 donc ASCl5 هنايا HCN. sont-ils polaires ou apolaires? L'atome central est souligné donc دائما حددوا لنا l'atome central. Alors في هاد لوكا هادي la bonne réponse هي D. donc D هي la bonne réponse هي هادي. donc ها هي قدامكم هاد لا موليكول هادي غادي تكون ابولير وهادي بولير بطبيعه الحال وهنايا وغاديين هكا اوتوماتيكمون. اوكي دونك غادي عاوتاني نهضر على لا بولاريتي دونك بولير و ابولير بطبيعه الحال غادي نحط لكم الكوريكسيون قبل من الراتراباج بالنسبه للناس اللي عندهم. اوكي الوغ الاقتراحات راهم واضحين. ندوزو دابا لا كيستيون 8. الوغ بالنسبه لا كيستيون 8 ها هي كتشوفوها قال لي لو مومون ديبولير ديال لا موليكول اس اف 2 عندها هاد لو مومون اللي كيساوي هاد لا فالور 1.576 دوباي. لونغل اونتر لي دو ليزون هي هادي عطاوها لكم الى لونغور دو ليزون كذا كذا عطاوها لينا هي 1.64 اونغستروم. هنايا لا كيستيون قال لي كالكولي لو هنايا لو مومون ديبولير ديال لا ليزون. دونك هنايا في لو مومون غادي تلقاو الاقتراح الصحيح هو او لو مومون كيساوي ديال هاد لا ليزون كيساوي 1.211 دوباي. بالنسبه لا كيستيون 9 اللي تيقول لي اون ديدوير لا شارج غادي تلقاو لا بون ريبونس هي دونك لا كيستيون 9 لا بون ريبونس غادي تلقاو هي سي. دونك الاقتراح سي هو لا بون ريبونس هي هادي. اوكي دونك كتلقاو في لا شارج ديال اس 0.492 فوا لي سا بويسونس موان 19 وهنايا كتلقاو موان 0.246 فوا لي سا بويسونس موان 19. بالنسبه لا كيستيون 10 غادي تلقاو لا بون ريبونس هي بي. دونك لا بون ريبونس في هنايا في 10 هي بي اللي كيساوي هاد لو بورسونتاج دونك كيساوي 15.38 دونك بورسون. اوكي دونك بالنسبه لا كيستيون 11 الوغ هاد لا كيستيون هادي تيقول لي donc اولا عطاني l'atome de l'azote actif sur les chlorures de soufre et de sélénium donc هنايا entraîne des émissions de deux gaz SN et هنايا SEN. اوكي دونك هنايا دوني عطاوني هنايا لي دوني هما زد ديال ان وزد ديال اس وهنايا دونك عندكم هاد الشيء هذا. دونك بالنسبه لا كيسيون قال لي quelles sont les interactions qui se développent entre les orbitales atomiques de n et s dans SN. اوكي دونك هنايا لا بون ريبونس اللي خاصكم تلقاوها في هاد لوكا هادي هي او. دونك او هي لا بون ريبونس اللي فيها دونك 3 اس 2 اس 3 اس 2 بي زد 3 بي زد 2 بي زد و 3 بي اكس 2 بي اكس و 3 بي اي 2 بي اي. دونك هي هذه اللي كاينه في الاخر. اوكي دونك قريت لكم هكا. اوكي بالنسبه لا كيستيون 12 قال لي هنايا كيل سون لي زوربيتال موليكولير ريزولتي دو سي انتراكسيون. دونك لا بون ريبونس اللي غادي تلقاو هنايا هي او. دونك او هي هذه. دونك هنايا او حتى هنايا او. اوكي بالنسبه لا كيستيون 13 الوغ هذه هي لا كيستيون 13 قال لي donner le diagramme des orbitales moléculaires ديال هاد لا موليكول اللي هي اس ان وعطاني هنا الالكترونيغاتيفيتي ديال ان اكبر من ديال اس او لا بطبيعه الحال هي لو سوفر او لا الكبريت. اوكي دونك هنايا عطاني هنايا ا بي سي دي او. هنايا الاقتراح الصحيح في هاد اللوكا هادي هو سي. دونك سي هو هاد الدياغرام هذا هو اللي خاصكم تلقاوه في هاد اللوكا هادي. دونك هذا هو صحيح. بطبيعه الحال عاوتاني دائما لي ديتاي غادي نعطيهم لكم في لي فيديو اللي جايين. وديروا لي لي كيستيون ديالكم في لي كومونتير وخليو شي كومونتير يعني لا اساس يعني يعني كلشي يستافد منه. اوكي دونك بالنسبه لا كيستيون هنايا 14 قال لي دوني لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال اس ان. لا كونفيغوراسيون كنجبدوها من هنايا. دونك هذا هو الاقتراح هنايا الصحيح. دونك بالنسبه هنايا دونك 14 دونك هنايا قلنا سي في لا كيستيون 13. بالنسبه ل 14 الجواب الصحيح هو او. اوكي دونك عندكم هاد لا كونفيغوراسيون سيغما اس 2 سيغما اس ايطوال 2 بي اكس 2 بي اي 2 سيغما زد 2 بي اكس ايطوال بي اي ايطوال 1. بالنسبه للكيستيون هنايا عاوتاني 15 غادي تلقاو هنايا دونك لانديس دو ليزون اي لا ناتور. دونك غادي تلقاو بي هو الصحيح. دونك بي هو الصحيح غادي تلقاو لانديس كيساوي 2.5 ولا ناتور دو ليزون 1 سيغما 1.5 بي. بالنسبه لا كيستيون 16 الجواب الصحيح هو دي. دونك بارامانيتيك هنايا كتجبدوها من هنايا من لا كونفيغوراسيون. بالنسبه ل 17 غادي تلقاو الجواب الصحيح هو يعني سي. دونك سي هو الجواب الصحيح هو سي. دونك اس او ان موان صغر من اس او ان صغر من اس او ان بلس. دونك سي هو الصحيح 17. اوكي دونك هذا هو الجواب الصحيح. الوغ دابا وصلنا لابارتي الاخرانيه. دونك لا كيستيون 18 هي هذه قال لي quels sont les types d'interactions qui s'exercent entre les molécules du corps donc suivant. هنا يعطيني H2O H2O AR AR H2 H2C. دونك هذا الشيء هذا عندكم. دونك الجواب الصحيح اللي خاصكم تلقاوه هو او. دونك او هو الجواب الصحيح. هنايا كاينه ليزون هيدروجين دي بول انستونتاني دي بول بيرمانون دي بول بيرمانون. دونك وهاد
هادو اللي كتشوفوا هنا. دونك هذا هو الاقتراح الصحيح او. اوكي دونك خاصكم ضروري تلقاو هذا. بالنسبه لا كيسيون 19 الجواب الصحيح هو ا. دونك هذا هو الجواب الصحيح في لا كيسيون 19 ا. دونك هادو هما قال لك لي مومون دي بولير وقال لك سون ريسبكتيفمون كذا كذا. دونك قال لك عطي لا تمبيراتور دو فيزيون اللي كتوافق ليا مع هاد لي مومون دي بولير. دونك هذا هو الجواب الصحيح اللي خاصكم تلقاوه، هو الاقتراح ا. دونك هاد ا هو الجواب الصحيح، هما هادو. دونك ناقص 72 هنايا ناقص 13 ناقص 132 ناقص 77. بالنسبه ل 20 لا بون ريبونس اللي خاصكم ضروري حتى هي تلقاوها هي دونك سي هي لا بون ريبونس في 20 هي هذه. دونك هذه هي لا بون ريبونس في لا كيسيون 20 خاصكم تلقاوها. دونك لا تمبيراتور ديبوليسيون هي هذه وتيعطيكم اوكي. دونك دي ديفيرون كومبوزي. دونك هنايا عاوتاني قال لي نعطي بالنسبه لهاد لي تمبيراتور ديال هادو اوكي. دونك هذا هو الترتيب ديالهم هو هذا اوكي. دونك هنايا اش دوزو عنده هنايا 100 هنايا موان 60 هنايا موان 41 هنايا موان 1 اوكي. دونك اش دو تي او هنايا موان 1. دونك هذا هو الكوريكسيون ديال هذا. دونك دابا عطيتكم غير لي ريبونس يعني بشكل سريع. من بعد غادي نعطيكم التفاصيل ديال كل كيستيون. ما تنساوش تحطوا شي تعليق في اسفل الفيديو وديروا لايك لا فيديو. بالنسبه للفيديو الجايين غادي نحط لكم تفاصيل. دونك هادشي كامل اللي قلت بالتفاصيل غادي تستافدوا منه بزاف وغادي يفيدكم بالنسبه يعني الناس اللي باقي عندهم يعني كنتمنى لهم كل التوفيق والنجاح في هذا في هذا الموديل. يعني خاص يعني هذا الموديل كما كتشوفوا خاصو يعني بالنسبه لو طون ديال ساعه ونص تقريبا غادي نقول انها ما كافياش. ولكن كل ما خدمتم مزيان امتحانات غادي تقدروا تجاوبوا في وقت مناسب. وبون كوراج لكم، تسناونا في الفيديو الجايين.